رسالتي وخطة رسالتي قبل أن نبدأ المناقشة بإذن الله، فليتفضل مشكور. تفضل يا أستاذ. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي وأثني عليك، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أكرم خلقه عليه وأحب عباده إليه، وعلى صحابته الميامين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى الصحابة أجمعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن النحو العربي الأساسي قام على استقراء المادة اللغوية من أفواه الأعراب وجمعها من ألسنة فصحاء العرب، وذلك إما بالارتحال إليهم كما فعل الخليل والكسائي من بعده، حيث يروى أن الكسائي بعد أن أحاط بعلم أهل الكوفة رحل إلى الخليل بن أحمد في البصرة ليأخذ عنه، فلما أعجبه علمه سأله عن مصدر هذا العلم، فقال الخليل من بوادي الحجاز ونجد وتهامة، فخرج إلى البادية ورجع وقد أنفذ 15 قنينة حبر في الكتابة عن العرب سوى ما حفظ، وإما عن طريق جمع المادة مباشرة عن الأعراب الذين قدموا من البادية وسكنوا الحضر، وإما عن طريق أخذ المادة اللغوية من ألسنة الفصحاء الذين صحت سليقتهم اللغوية بسبب معاشرتهم للعرب وحفظهم للقرآن الكريم والشعر العربي. وهم فئتان: فئة من الأعراب البداة الذين اتخذوا من ضواحي المدن الكبرى بالعراق مستقرا لهم ومقاما، فظلوا بمنجا عن الاختلاط بالأعاجم فسلمت لهم لغتهم. وفئة أخرى من أهل الحضر صحت عند النحاة واللغويين سليقتهم واستقامت لديهم ألسنتهم بما حفظوا من قرآن وشعر ومرويات مأثورة، ومنهم عمر بن أبي ربيعة وجرير والفرزدق والأخطل وغيرهم. ومن المتعارف عليه أن قريشا كانت أصفى العرب لغة، حيث إنها كانت مجمع التقاء الأعراب على اختلاف لهجاتهم، فاختار القرشيون أعذب الألفاظ وأفضلها وأبلغها وأكملها، وبذلك امتازوا على كل القبائل. وقريش خرج منها علي بن أبي طالب الذي صار في قومه إماما للفصحاء وسيدا للبلغاء بسبب نشأته في بيت النبوة ودرجه وتربيته في ساحات الفصاحة النبوية. وقد جمع الشريف الرضي خطب علي بن أبي طالب رضي الله عنه في أغلب هذا الكتاب. وعلى هذا فاللغة التي يود البحث تناولها بالدراسة لغة شدت الأذهان وأثارت عقل كل فصيح عارف باللغة وعالم بأسرارها. يقول الإمام محمد عبده مقام أن حروبا قد شبت وغارات شنت، وأن للبلاغة دولة وللفصاحة صوبة. ويمدح الإمام محمد عبده لغة الكتاب كثيرا لما وجده من طلاوة العبارة ورقة المعنى وقوة العارضة وسمو البيان. وإلى جانب ما سبق فإن اللغة محل الدراسة وقعت في وسط عصر الاستشهاد الذي حدده العلماء ب150 عاما قبل الإسلام و150 عاما بعد الإسلام. وعلى هذا فإنه كان من الممكن أن تجري نصوص هذا الكتاب مجرى الشواهد التي تقاعد عليها القواعد النحوية وتدرس في إطارها ووفق معطياتها، إلا أن التراث النثري لم يحظى بمثل هذا الاهتمام الذي حظي به التراث الشعري، وكان ذلك باعثا لي على دراسته واستوجب إليه صرف همتي. دفعني إلى البحث في هذا الموضوع جملة أسباب أذكر منها: 1. إيماني بأهمية ودور النحو وقواعده في فهم النص ودلالته، فهو قوام الألسنة ودرع اللغة الواقي والسياج الذي يذود عن القرآن كل زيف وتحريف قد يتهم به. 2. أهمية التركيز على الدراسة النحوية لتراثنا النثري، وأن ذلك بلا شك له قدر كبير من الأهمية باعتباره رافدا من الروافد اللغوية المهمة في الدراسة النحوية التي لم تلق حظا كبيرا من الدراسة والتنقيب كالتي نالها الشعر، وهي تمد اللسان المعاصر بمقومات البقاء وأسباب الديمومة. إذ يقول الإمام محمد عبده في هذا الكتاب: فأجدر بالطالبين لمفارس اللغة والطامعين في التدرج لمراقيها أن يجعلوا هذا الكتاب أهم محفوظهم وأفضل مذكورهم، مع تفهم معانيه في الأغراض التي جاءت لأجلها وتأمل ألفاظه في المعاني التي صيغت للدلالة عليها، ليصيبوا بذلك أفضل غاية وينتهوا إلى خير نهاية. 3. أن جامع تلك الخطب وهو الشريف الرضي من كبار العلماء ممن يوصفون بأنهم من أصحاب العلم الوفير والأدب الجم، فيقول عنه ابن خلكان:
هو أشعر الطالبيين من مضى منهم ومن غبر على كثرة شعرائهم المفلقين. الرابعة أهمية الوقوف على ما فيه من عوارض التركيب، وخصوصا في الجملة الاسمية، ورؤية مدى مطابقتها للمادة النحوية التي وضعها النحاة ودلالات التراكيب الاسمية فيها. الدراسات السابقة لم يجد الباحث فيما يعلم بحثا خصص لدراسة الجملة الاسمية في كتاب نهج البلاغة، ولكن وجد شيئا يتصل بسبب ما إلى الدراسة، أجمله في الآتي: 1. دراسة بعنوان الجملة الفعلية في نهج البلاغة، دراسة دلالية للباحث ربيع خضري سليمان بإشراف الدكتور صلاح رواي، رسالة ماجستير. وقد تحدث الباحث في كتاب نهج البلاغة عن كتاب نهج البلاغة ومكانته بين كتب العربية، وتناول الشبهات التي أثيرت حول الكتاب وردها، وعرج على المصادر التي جمع منها الشريف الرضي خطب الإمام، ثم تناول موضوع بحثه الجملة الفعلية في نهج البلاغة. 2. دراسة بعنوان التفسير الإعلامي لنهج البلاغة، دراسة وتقديم محمود الهندي وعبد العزيز شرف مع شروح للإمام محمد عبده، الهيئة المصرية العامة للكتاب. 3. دراسة بعنوان الصورة البيانية في كتاب نهج البلاغة للإمام علي بن أبي طالب، رسالة ماجستير أعدها الطالب إبراهيم معاطي أبو الغيط، جامعة الأزهر بالمنصورة، قسم البلاغة العربية والبيان. منهج الدراسة: يحاول هذا البحث أن يقدم دراسة وصفية تحليلية لتناول الجملة الاسمية وحدها، وما يطرأ عليها من عوارض التركيب، وقيمة هذه العوارض، وما تحدثه من دلالات في كتاب نهج البلاغة، على أن يكون التمثيل للشاهد موضع الدراسة ب3 جمل، وهو حد الجمع. أما ما قل عن حد الجمع فتنوه عنه الدراسة بعدد مرات مجيء. أما المنهج في تخريج الشواهد الشعرية فتذكر الدراسة الشاهد وديوانه إن وجد، وما تيسر من المراجع التي ذكر فيها إن لم يكن له ديوان. ويكون إعراب الشاهد الشعري بالعرض في ضوء شرح ابن عقيل على ألفية ابن مالك وشرح الأشموني عليهما. أما بالنسبة للترضي والتسليم على سيدنا علي، فإذا ذكر بعده عليه السلام فهذا قول الرضي أو ابن أبي الحديد، وأما إذا ذكر بعده رضي الله عنه فهو قول الباحث. خطة البحث: وعلى هذا فقد اقتضت طبيعة البحث أن يخرج في مقدمة وتمهيد و3 فصول. أما المقدمة فقد تناولت تفصيلا لنشأة النحو العربي وكيف وضعت قواعده وعمن أخذت القواعد. وأما التمهيد فقد تناولت فيه نقاطا 6: الأولى تعريف بكتاب نهج البلاغة، الثانية تعريف بعلي بن أبي طالب رضي الله عنه، الثالثة تعريف بجامع الكتاب، الخامسة شبهات حول الكتاب، السادسة قيمة نهج البلاغة عند الشيعة. وأما الفصل الأول فقد درس الجملة بعامة وتقسيمها وآراء العلماء فيها، وتعريف الجملة الاسمية والمبتدأ والخبر وصورهما. والتقسيم الذي اعتمدته الدراسة هو التقسيم البسيط للجملة باعتبارها اسمية وفعلية، وجاء فيه 4 مباحث. المبحث الأول تعريف الجملة وآراء العلماء فيها. الفصل الثاني فقد تضمن 8 مباحث تناولت هذه المباحث الجملة الاسمية على أصل الترتيب وما يعتريها من تقديم وتأخير وحذف وزيادة، وبينت أنماط الجملة. أما الفصل الثالث فقد تناول الجملة الاسمية المقيدة، وقد جاء في 6 مباحث تتناول كل ما ورد في نهج البلاغة من مقيدات الجملة الاسمية، وتدرس جميع الظواهر التي تعتري الجملة من تقديم وتأخير وزيادة وحذف لكل عامل باسمه وعينه. وكان من أهم النتائج التي توصل إليها البحث: 1. قسم العلماء الجملة إلى 4 أقسام: اسمية وفعلية وظرفية وشرطية، وكان أعدل التقسيمات أن تنقسم إلى قسمين: اسمية وفعلية. 2. تعدد أنماط الجملة في كتاب نهج البلاغة، تعددا يكاد يلم بجميع صور التعدد. 3. استخدام القصر بما وإلا مع من هو على علم بالشيء، والأصل أن تستخدم إنما في مثل هذا الموضع. 4. دخولها على الجملة الاسمية، والأصل أنها تختص بالجملة الفعلية، فإذا دخلت على الاسمية كان من قبيل الضرورة، وذكر ذلك كثيرا في القرآن الكريم، ومنه قوله تعالى: فهل أنتم مسلمون، فهل أنتم منتهون، فهل أنتم شاكرون. 5. استخدمت ما التعجبية في نهج البلاغة لإفادة المدح الظاهر والمقصود بها ذم، وذلك في قوله: ما أجود يده وهو عن ذات الله بخيل. 6. ورد الخبر متقدما
على المبتدئ جوازا في نهج البلاغة كثيرا ومثل له في موضوعه من الدراسة، وللتأخير جوازا دلالات متعددة استخلص البحث منها أن ظاهر الكلام دعاء ومراده تعجب، القصر والتخصيص، مراعاة نظم الكلام، التعدد، التوضيح بعد الإبهام، التشويق، تضمن المدح العام والذم العام، وتضمن معنى المثل والمثل على حاله بعض. ورد خبر لكن مؤكدا باللام في نهج البلاغة، وذلك نادر في التراث العربي. وبعد فلا يفوتني في هذا الموقف المهيب أن أتوجه بخالص شكري وصادق عرفاني لأستاذي وأستاذ الجيل الأستاذ الدكتور أحمد محمد عبد العزيز كشك، الذي تفضل بقبول الإشراف على رسالتي وتجشم عناء قراءتها وتوضيح جوانب القصور فيها وتوجيهي وإرشادي إلى كل ما ينفعني. وعندما كنت أتوجه إليه في بعض استفساراتي أجده كما هو دائما عالما فاضلا وأبا رحيما وأستاذا ومعلما أمينا، فهو بحق يعد أستاذا للجيل ولكل جيل، فله مني كل الشكر، وأدعو له بطول العمر ومضاعفة الأجر ورفعة القدر. كما أتوجه بخالص الشكر وصادق التقدير لعضوي لجنة المناقشة المكرمين الأستاذ الدكتور ياسر حسن رجب رئيس قسم النحو والصرف والعروض السابق، والأستاذ الدكتور مأمون عبد الحليم وجيه عميد كلية دار العلوم جامعة الفيوم السابق، على ما بذله من جهد كبير وفضل علي عميم سيكون موضع تقديري وخالص ثنائي، وأسأل الله لهما طول العمر وكريم الأجر ورفعة القدر. كما أوجه شكري الصادق لكل من ساعدني وأرشدني وجعل هذا العمل يخرج إلى النور وتنخلا ما وفيتهما حقهما، وأقول لكما اليوم تحصدان ما زرعته يداكما، فبارك الله لي فيكما وزملائي في العمل بالشكر الذين كثيرا ما حملت عليهم وابتعدت عنهم طويلا فليعذروني، فهذا عملي أسأل الله أن يتمه علي على خير. وبعد فهذا هو جهدي المتواضع، جهد المقل أضعه بين أيديكم، أتلمس من الله فيه القبول وأن يجعله عملا خالصا لوجهه الكريم، وجهدا موفقا ومفيدا بإذن الله أفيد من نقاشاتكم القيمة وتعقيباتكم المباركة التي ستقوم بحثي وتعدل معوجه وتقيم مائله وتصلح خلله، تجعله بحثا جديرا بالقبول، فإن أصبت فيه فذاك محض فضل الله عز وجل، وإن كانت الأخرى فحسب أن اجتهدت، وأن الله لا يضيع أجر العاملين، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.